السلام عليكم خوتي خواتاتي، صباح الخير من اليابان. رمضان مبارك عليكم وعلينا وعلى جميع الأمة الإسلامية، إن شاء الله تكونوا بألف خير. خوتي سمحوا لي على الغيبة، على بالي طولت. اليوم رجعت لكم فيديو راح it's gonna blow your mind. خوتي لو كان نقول لكم اليابان في الربيع واش يجي في بالكم؟ خمموا مليح. بالضبط هذيك هي. اليوم راح نديكم تشوفوا أزهار ساكورا هنا في طوكيو، في أجمل بلاصة راح تشوفوها في حياتكم. أبقوا معنا في الفيديو، let's go. So خوتي شهر 4 هو أفضل شهر للناس اللي حابة تجي هنا اليابان، تزور اليابان. الناس اللي يحبوا الجو المشمس، الساكورا، الأجواء الشابة، الاحتفالات، العطلة. شهر 4 هو الشهر تاعكم إلا حبيتوا تجوا لليابان. الناس اللي ما يحبسهمش ال weather كيما أنا، اللي ما يهتموش بال weather، الشتاء ولا مسحبة ولا typhoon ولا anyway، تقدروا تجوا أي شهر، وتحديدا، في جوان. جوان يكون typhoon ويكونوا الأسعار رخاص تاع les hôtels ولا المواصلات ولا so تقدروا تجوا في جوان. راني وصلت خوتي لل park. اليوم جبتكم، near the Sumida River في تايتوكو، مدينة تايتوكو طوكيو. يقال أن تقليد مشاهدة تفتح أزهار الكرز بدأ في أواخر القرن الثامن، ويعتقد بشكل واسع أنه بدأ في حقبة نارا، في حين أن النشاط كان يقتصر على الملوك وأصحاب الطبقة العليا من المجتمع في الأصل، فقد انتشر بين عامة الناس في فترة إيدو، وهذا التقليد لا يزال مستمرا ليومنا هذا كاحتفال ببداية سنة مالية ودراسية جديدة. واحدة من الصوالح تاني اللي تميز شهر 4، شهر الربيع، شهر أفريل، هو أنه نهاية السنة وبداية سنة جديدة، كما السنة المالية. بزاف من الشركات اليابانية يبداو السنة المالية تاعهم من شهر أفريل، ماشي من شهر جانفي كما في الدول الأخرين. كاين تانا السنة الدراسية، شهر 4 هو بداية السنة الدراسية. على بها كنت أنا مشغول الأيامات اللي فاتوا مع التقرية، مع الاحتفالات تاني، مع ال events. كانوا تاني عندنا امتحانات، عندنا دروس خاصة بعد الربيع. بها كنت مشغول، ما قدرتش حتى نصور لكم فيديو الشهر اللي فات، شهر مارس. عطيت لكم فيديو من الشهر اللي قبله. واخيرا راني free now. شوفوا خوتي ساكورا. It really looks nice. ناس كامل راهي تصور هنايا. كاين هنايا train راه جايز. على باليش راكم تسمعوني، بصح هذا مايك جديد شريته، ان شاء الله يكون خير من المايك القديم. فيه noise cancellation، ينحي الضوضاء بزاف هذيك اللي تسمعوها في الخلفية، كيما تاع الطريق ولا تاع ال train ولا تاع غاشي يكونوا يهضروا. ان شاء الله يكون مليح parce que راه يبقى معايا 5 سنين اللي جاية. صوالح ثاني يميزو شهر 4، اليابانيين في شهر 4 عندهم تعرفوا هذيك الاحتفال تاع الصيف، الهانابي festival. شهر 4 عندهم الهارو festival. هارو means spring, so spring festival. So بزاف ناس يخرجوا برا هكذا مع les familles. كاين تلقاو snacks shops, street food snacks around the roads مع الشط تاع الساكورا، والناس ياكلوا يشروا ياكلوا. غالب رانا في رمضان، لو كان جربتهم لكم خالتي. واحد كان يصور في الجسر، الناس قاعد تشوف معاه حارو فيه واش راه يصور، خلى الساكورا ويصور في الجسر. الناس اللي سقساتني على الاجواء رمضان هنايا في اليابان، اجواء رمضان واش نقول لكم خاوتي، الاجواء تاع رمضان ديرهم انت لروحك، ماشي تستنى من الناس يديروا لك اجواء رمضان. même في الجزائر هكا، كان ما جاش الغاشي كاع صايم ما تحسش باجواء رمضان عادي. انا راني ندير اجواء رمضان روحي، من داك نطيب ماكله تاع الجزائر، من داك نروح للمسجد الكبير تاع طوكيو، من داك نعيط لصحابي نخرجوا نسهروا، كل مرة كيفاه راكم تعرفوا. بصح صعيبة رمضان في الغربة، ما تقدرش تحس به، حتى لو كان يحكوا لك عليه ما تحسش حتى تجربه. قاسح رمضان في الغربة، وخصوصا كي تكون خدام وال shift تاعك تكون دائما تكمل retard، كما صرات لي انا العام اللي فات. صرات لي العام هذا بصح ماشي بزاف ايامات، اليومين ولا. تخيلوا خوتي نبدا على 11 10 تاع الصباح، ماشي بكري، بصح تخيلوا على شحال نكمل 7:30 8، من داك حتى 8:30 تقريبا حتى 9. imaginez الاذان، تالمو ما كانش الاذان خوتي سمحوا لي، بصح رمضان هنا تفطر تقريبا على 6، 6:10، 6:15. تخيلوا خوتي تفطر 6:15 وانا نكمل 7، 8 من داك. imaginez الناس كامل فطرت وانت مازال لك تخدم. so من داك ندي معايا حساء تاع القرع يتباع هنايا في ال vending machines، corn soup ولا اي حساء اخر، و وندي معايا شوية تاني تمر، واحد 3 حبات 5 حبات. كي نحس باللي الاذان، it's time to break the fasting، ناكل ونشرب نكسر صيامي ونكمل الخدمة حتى نوصل للدار. ماشي سهلة اخوتي، والله ما سهلة، ما تحسوش بها حتى تجربوها. سامحوا لي خاوتي راني نهضر بزاف. المهم استمتعوا بالساكورا هنايا on the side. راني نجرب نوريكم الساكورا، tellement lens wide lens تقدروا تشوفوا ساكورا river ساكورا. يا اخوتي كما قلت لكم كان صعيب رمضان تاع العام اللي فات، بصح العام هذا I have experience though. ما جاش صعيب كيما العام اللي فات، tellement وجدت روحي. الناس اللي ما تعرفنيش انا نطيب، وتعلمت الطياب من ماما ربي يحفظها، تحية لك الوالدة ربي يحفظك. كنت من داك ندخل الكوزينة هكذا نطيب معاها، توري لي هكذا، نسقسي. من داك انا نطيب العشاء. Imaginez خاوتي، كنت في ال lycée ولا في المتوسطه، كنت من داك نطيب. Anyway، تعلمت نطيب واحد الاكلات اللي نحبهم كيما طاجين الزيتون، اللوبيا، حمص، المهم اكلات تاعنا تاع الجزائر. كي جيت لهي اليابان، guess what I found it. ما ضاعش المجهود تاعي اللي قدمته من قبل باش نتعلم الطبخ. Yeah, so خوتي، any skill you learn, you'll find it someday. So تعلموا، ما تقولوش ما نحتاجهاش. So العام هذا في رمضان واش درت؟ شريت قدرة تاع طياب كبيرة، شريت تقريبا 3 4 كيلو تاع الزيتون. على بالكم خوتي، بعثتهم لها المايتان الفوطو هذيك تاع الزيتون. حارت، قلت لي واش راح دير به هذا الزيتون؟ سمعوا لي خوتي، دخلنا في tunnel هنا. ايه، قلت لي واش راح دير به؟ قلت لها راح نطيبه هذا كامل. المهم حارت مايتا مسكينه. ايه، وليت نطيب بالكميه، كمية كبيره، quantité كبيره. طيب كميه كبيرة ونحطها في فريجيدير. كي نيجي العشيه، الا جيت retard، من داك نحط الروز الصباح. عندي rice cooker. ما يعرفوش ال rice cooker، من بعد ندير لكم فيديو على المطبخ تاع اليابان ونوري لكم ال rice cooker، one of the important machine in the Japanese cuisine or culture. كل عائلة تقريبا عندهم rice cooker، machine هكذا باش تطيب ال rice، ارز. So yeah، نطيب الروز، من داك نشري خبز، من داك نشري خبز تاع يومين ولا نحطوه في frigidaire. Anyway، كي نجي في الليل واش ندير؟ وجد السلطه، نلقى كلش واجد، نحط في الطابله، نفطر and it was great, better than the last year. I didn't suffer that much. So yeah خوتي، هذا هو رمضان هنايا. خوتي، المنظر هنايا خلاب جدا جدا. مادامني قاعد دوك نبدل لكم ال lens هذه، ال zoom lens، تالمو توري الاشياء بعيدة على الكاميرا. نبدلها لكم بال prime lens، راهي هنا في الكابا تاعي، ونصور لكم des photos، نحط لكم screenshots هنا. نصور لكم des vidéos تاني، des vidéos، des photos، نحطهم لكم screenshots باش تعيشوا التجربة تاني معايا. Okay, let's start. 1 2 3, let's go. Everything can break, it's a risk you take. I went out on a limb, but I fell down. It was my mistake, thought that you would wait. You should know that it hurt. ساكورا، see you ساكورا، bye bye، وداعا، see you next year. المو Sakura is so special to me. ماشي ساكورا تاع ناروتو big forehead، هذه ساكورا، شجرة الساكورا. كي يجوا لوطا يقولوا لي تحب ساكورا. Oh, the train is here. Gotta catch the train. Okay. Gotta catch the. Yeah. 6. I shouldn't have run away. It should have been me. I hope you can see. Bye bye, train. I wish I was there with you tonight. Right till the end. ان شاء الله يكون الفيديو تاع اليوم عجبكم، ان شاء الله تكون استمتعتوا بالساكورا والسوميدا River وال Sky Tree تاني. انا راح نروح نوجد فطوري باش نفطر. تقريبا بقالنا واحد الساعة باش نفطروا هنايا في اليابان. So yeah، ما بقى لي غير نقول لكم شكرا، شكرا بزاف، نحبكم، شكرا اللي بقيتوا حتى التالي تاع الفيديو. الفيديو التالي راح يكون عن قريب. تهلاو في رواحتكم، مع السلامة.